تخيل معي هذا المشهد. تخيل أنك تستيقظ في صباح أحد الأيام وأنت جندي منهك تقف على أسوار مدينتك. مرعب. بالضبط. تنظر من موقع حراستك لتجد أسطولا حربيا معاديا كاملا يرسو بهدوء داخل ميناء مدينتك. الميناء الذي كنت تعتقد أنت وكل من في المدينة أنه مغلق تماما ومحمي بأعتى الدفاعات في العالم. صحيح، لا يمكن لأي قوة اختراقه. تخيل حالة الصدمة، الذهول، الرعب المطلق. يا إلهي نعم. هذا ليس مشهدا من فيلم سينمائي. في عام 1453 هذا بالضبط ما حدث للمدافعين عن القسطنطينية. أمر لا يصدق فعلا. في نقاشنا اليوم أو رحلة غوصنا المعرفية هذه، نحن أمام ما يمكن أن نسميها لغز الغرفة المغلقة التاريخي الأعظم. بناء على مجموعة رائعة من المصادر التاريخية والمقالات الأكاديمية والوثائقيات التي جمعناها، سنحاول فهم كيف تمكن السلطان العثماني الشاب محمد الثاني من اختراق هذه الغرفة المقفلة، أو ما نعرفه اليوم بمحمد الفاتح. بالضبط. القصة ليست مجرد سيوف ودماء، هي قصة هندسة مجنونة ومرونة ذهنية وكسر لقواعد الفيزياء والحروب معا. شوف، هذا المشهد الافتتاحي يضعنا تماما في قلب الرعب النفسي الذي عاشه المدافعون. بس لفهم حجم هذا الإنجاز لازم نتخيل جغرافيا القسطنطينية أولا. تفضلي، كيف كانت تبدو؟ المدينة كانت أشبه بشبه جزيرة. من الجهة البرية كانت محمية بأسوار ثيودوسيوس، وهذه أسوار عملاقة صمدت ل1000 عام تقريبا ضد كل الغزاة. 1000 عام؟ نعم، الفرس، العرب، البلغار كلهم فشلوا. ومن الناحية البحرية كان هناك القرن الذهبي، وهو الميناء الطبيعي الداخلي للمدينة. طيب، والمشكلة هنا بالنسبة لأي غاز هي السلسلة، أليس كذلك؟ بالضبط. هذا الميناء كان مغلقاً بسلسلة حديدية هائلة تمتد عبر المياه بين ضفتين، تمنع أي سفينة معادية من العبور. السلسلة كانت تسد المدخل تماماً. حرفياً. والأسوار المطلة على هذا الميناء كانت ضعيفة جداً مقارنة بأسوار البر، لأن البيزنطيين كانوا يثقون ثقة عمياء في تلك السلسلة. كانوا يعتبرون القرن الذهبي بحيرة مغلقة آمنة. صحيح. ومن يسيطر على مياهه يهدد الدفاعات الشمالية للقسطنطينية مباشرة. السلسلة كانت تعني أن الأسطول العثماني يمكنه الهجوم من الخارج فقط. الأرقام هنا في المصادر مثيرة للاهتمام وتطرح تساؤلا كبيرا. الجيش العثماني كان هائلا، نتحدث عن 80 إلى 100 ألف جندي، رقم ضخم جدا بمعايير ذلك الزمن. بينما المدافعون عن المدينة لم يتجاوزوا 7 أو 8 آلاف رجل، ومنهم حوالي 2000 مرتزقة من البندقية وجنوة، ليسوا حتى جيشا نظاميا كاملا. يا إلهي، التباين هائل. ورغم هذا التفوق العددي الكاسح، المصادر تذكر أن الأسطول العثماني واجه هزيمة بحرية قاسية جدا ومذلة في 20 من أبريل أمام 4 سفن مسيحية فقط. نعم، 4 سفن فقط. السلطان غضب لدرجة أنه أمر بجلد قائد الأسطول بلطؤوغلو شخصيا وعزله. صحيح، كانت لحظة حرجة جدا في الحصار. وهنا السؤال الذي يقفز للذهن، إذا كان لديك 80 ألف جندي وأسطول ضخم، لماذا تلعب الشطرنج المعقد؟ لماذا لا تستمر في ضرب هذه السلسلة أو تلك السفن بالقوة الغاشمة حتى تنهار؟ أليس الكثرة تغلب الشجاعة؟ طيب، الكثرة تغلب الشجاعة ربما في معركة برية مفتوحة، بس في البحر القوانين تختلف تماما. كيف هنا تتدخل الفيزياء وهندسة السفن. السفن العثمانية ورغم كثرتها كانت في ذلك الوقت أقل تطوراً من الناحية التقنية من سفن جنوة والبندقية. تقصدين في الحجم؟ في الارتفاع تحديداً. السفن الغربية كانت تتمتع بارتفاع أعلى بكثير. تخيل أنك تقاتل شخصاً يقف على سطح مبنى بينما أنت في الشارع. فهمت. الأفضلية لمن في الأعلى. بالضبط. في معركة 20 من أبريل استغلت السفن المسيحية هذا الارتفاع لتمطر السفن العثمانية بالسهام والنيران، بينما كانت مقذوفات العثمانيين تصطدم بجوانب السفن الغربية دون تأثير. القوة الغاشمة فشلت لأنها اصطدمت بتفوق تقني.
100%. وهنا تتجلى عبقرية محمد الفاتح. أدرك بسرعة أن الاستمرار في هذا التكتيك الفاشل بناء على غرور التفوق العددي هو انتحار عسكري. ولا بد من التفكير خارج الصندوق. صحيح، كان يعلم أن السيطرة على القرن الذهبي هي المفتاح لإجبار المدافعين على تشتيت قواتهم، وبما أن البحر مغلق كان لابد من البحث عن حل أرضي استثنائي. وهنا نصل إلى الحل الذي أعتقد أنه من أجنى وأذكى القرارات العسكرية في التاريخ. أنا متفقة معك تماماً. بما أنه لا يمكن عبور السلسلة في الماء، قرر الفاتح الالتفاف حولها، ولكن عبر اليابسة. القوات العثمانية كانت تسيطر على المنطقة الشمالية من القرن الذهبي حول غلاطة، وهذا خلق فرصة غير متوقعة للالتفاف. نحن نتحدث عن نقل 72 سفينة حربية بالكامل، سحبها من مياه مضيق البوسفور ورفعها فوق تلال غلاطة الوعرة في ليلة 22 من إبريل، شيء لا يصدقه عقل. لإنزالها مجدداً في مياه القرن الذهبي من الجانب الآخر. الأمر يشبه لاعب شطرنج أدرك أنه سيخسر وفقاً لقواعد اللوحة، فقرر ببساطة حمل قطعة الشطرنج والمشي بها خارج اللوحة تماماً ليضعها خلف ملك الخصم. تشبيه الشطرنج هذا ذكي جدا، بس في الشطرنج قطاعك لا يمكن أن تسحقك إذا أخطأت في نقلها. هذا صحيح. التحدي هنا لم يكن مجرد فكرة استراتيجية ذكية. الفكرة كانت بسيطة في مفهومها، لكنها كانت كابوساً لوجستياً في تنفيذها. حدثينا عن هذا الكابوس اللوجستي. المصادر تذكر تفاصيل مذهلة. نحن لا نتحدث عن تلة صغيرة مستوية. تلال غالة كانت وعرة. كيف تفعل ذلك؟ بدأ المهندسون العثمانيون في تحضير مسار خاص عبر الأرض. مسار خشبي صحيح؟ نعم، جمعوا كميات ضخمة من الأخشاب والعوارض لإنشاء مضمار خشبي، ثم كان عليهم استخدام شحوم الحيوانات. شحوم الحيوانات؟ كميات هائلة منها لدهن هذه الألواح لتقليل الاحتكاك وتسهيل الانزلاق. وضعت السفن على دعامات خشبية. واستخدموا البكرات أيضاً؟ مظبوط. استخدمت الحبال المتينة وجرها مئات الجنود والعمال والحيوانات، ثيران ورجال يوفرون القوة الهائلة اللازمة لتحريك هذه القطعة المحرية الثقيلة. بس السفن تتسلق الأرض صعوداً بمساعدة بكرات تدور تحتها، والحبال تشتد تحت الوزن. بس التحدي الأكبر لم يكن حتى في سحب السفن صعوداً. التحدي الأعظم كان في الحفاظ على توازن هذه السفن أثناء النزول نحو مياه القرن الذهبي. المنحدر. أي خطأ بسيط في الحسابات أو انقطاع لحبل رئيسي كان كفيلاً بتحطيم السفينة بالكامل، وربما سحق العمال وإيقاف العملية برمتها. تخيل الأصوات في تلك الليلة: صرير الأخشاب تحت الأوزان، صراخ العمال، حشرجة الثيران في ظلام الليل. ومع بزوغ الفجر ظهرت 72 سفينة عثمانية داخل مياه القرن الذهبي. مشهد سريالي، سفن تتحرك في اليابسة بعيداً عن الماء. ما يلفت نظري هو التأثير النفسي لهذا العمل. الفاتح لم يقم بنقل السفن فقط، بل غير طبيعة ساحة المعركة نفسها فيزيائياً، وحول ميزة دفاعية بيزنطية إلى نقطة ضعف قاتلة. 100%. المدافعون المحاصرون ذهلوا. لقد كسر إرادتهم نفسياً قبل أن يكسر أسوارهم عسكرياً. السلسلة كانت لا تزال في مكانها، تلمع في الماء. لكنها لم تعد ذات قيمة. لقد تم الالتفاف حولها ببراعة هندسية. المدافعون 7000 كانوا موزعين بالكاد على الأسوار البرية. الآن بسبب ظهور السفن في الداخل اضطروا لسحب جزء من هذه القوة لحماية الأسوار البحرية. الأسوار التي كانوا يعتقدون أنها آمنة تماماً. بالضبط. وقف المدافعون على الأسوار يشاهدون السفن العثمانية في مكان لا ينبغي أن تكون فيه أبداً. هذا الإنجاز وهذا التفوق الاستراتيجي يقودني للتفكير في العقل المعماري وراء هذا الجنون المنهجي. كيف تشكل عقل محمد الفاتح ليفكر بهذه الطريقة؟ سؤال ممتاز. محمد بن مراد لم يكن مجرد محارب أو أمير مدلل،
لقد تلقى تربية صارمة وتعليماً شاملاً منذ صغره. نشأ في مدينة أدرنا، صح؟ نعم، وسط عائلة تحكم واحدة من أقوى دول العالم. والده السلطان مراد الثاني كان حريصاً على أن يكون قائداً مستقبلياً يدرك حجم المسؤوليات. المصادر تذكر أسماء أساتذته: الشيخ الكوراني والشيخ شمس الدين. صحيح، الشيخ الكوراني حببه في العلم وعلمه الصرامة، والشيخ شمس الدين علمه الفقه والتاريخ والسياسة. لكن ما هو مذهل فعلاً هو تنوعه المعرفي. اللغات: قرأت أنه كان يتحدث 7 لغات. 7 لغات: العربية، الفارسية، اللاتينية، الصربية، اليونانية وغيرها. ولم يكتفي بالعلوم الدينية، درس الرياضيات، الفلك، المنطق والعلوم العسكرية. كان يقضي وقت فراغه في القراءة أو التخطيط للغزو. يعني هذا التنوع هو ما خلق عقله المرن. تماماً، الجمع بين الفقه الذي يعلمك القواعد والفلسفة التي تعلمك التفكير خارجها والهندسة التي تمنحك التنفيذ. لم يكن يفكر كجندي فقط، بل كمهندس وفيلسوف يرى الحلول حيث يرى الآخرون الجدران. ولا يمكننا أن نغفل نقطة محورية جدا في طفولته. لقد تولى الحكم للمرة الأولى وهو طفل صغير. نعم، في 12 من عمره تقريباً. لكن تم عزله بضغط من رجال الدولة ليعود والده مراد الثاني للحكم بسبب التهديدات الصليبية. تجربة قاسية جداً لطفل. تخيل حجم الصدمة، أن تكون سلطاناً ثم تعزل. أنا أرى ربما كانت أسوأ لحظة في حياته هي أعظم ميزة له لاحقاً. كيف؟ لقد علمته ألا يثق في القوة المجردة، علمته الحذر الشديد والكتمان، حتى إنه قال مقولته الشهيرة: لو أن شعرة في لحيتي عرفت ما أخفيه لنتفتها. أنا متفقة معك جداً، هذا التحليل دقيق. تلك التجربة المبكرة علمته البراغماتية والسياسة. عندما عاد للحكم وهو في 19 من عمره، كان عليه أن يثبت أركان دولته بسرعة. ولم يترك شيئاً للصدفة. أبداً، وهذا يتجلى بشكل واضح في تحضيراته اللوجستية قبل بدء الحصار. هو لم يقرر فجأة غزو المدينة. التجهيز الاستراتيجي كان خنقاً بطيئاً. أول خطوة كانت بناء قلعة رمل حصار. قلعة رمل حصار، تحفة معمارية عسكرية. بنيت في 4 أشهر فقط. هذا رقم قياسي حتى بمعايير اليوم. استخدم 300 معلم معماري وأكثر من 700 عامل تحت إشراف المهندس مصلح الدين آغا. وموقعها كان استراتيجياً جداً، في أضيق نقطة في مضيق البوسفور مواجهة لقلعة الأناضول. الهدف كان قطع إمدادات القمح والمساعدات تماماً عن القسطنطينية من البحر الأسود، لتكون قاعدة انطلاق عسكرية ومالية للسيطرة على الملاحة. وتم تزويدها بمدافع متطورة تغرق أي سفينة ترفض دفع الضرائب. حصار اقتصادي وعسكري في نفس الوقت. وأيضاً من الناحية الاقتصادية، المصادر تذكر أنه قام بتأميم بعض السلع الأساسية لتمويل هذه الحرب. الجمع بين القوة الاقتصادية والعسكرية كان من أهم سماته. وبذكر القوة والمدافع نصل إلى الجزء المفضل لدي: التكنولوجيا الغربية التي تبناها المهندس المجري أوربان. مدفع أوربان العظيم. لقد تعاقد الفاتح مع هذا المهندس الأجنبي لصناعة مدافع عملاقة لم يشهد العالم مثلها. نتحدث عن مدفع طوله 8 أمتار ويطلق قذائف حجرية تزن 600 كيلوغرام، قادرة على دك أسوار ثيودوسيوس الحصينة. بس هنا أطرح تحدياً منطقياً قرأته في المصادر: التعاقد مع مهندس مجري أجنبي لصناعة سلاح تجريبي لم يختبر من قبل، ألم تكن مخاطرة هائلة؟ أكيد مخاطرة. ماذا لو انفجر المدفع؟ والمصادر تذكر فعلاً أنه كان بطيئاً جداً وانفجر لاحقاً وقتل أوربان نفسه. طيب، هي مخاطرة بلا شك، لكن دعنا ننظر لأسوار ثيودوسيوس. كانت تتكون من جدارين داخلي وخارجي، بينهما مساحة واسعة وتسبقها خنادق عميقة. الأسلحة التقليدية بلا فائدة. كأنك ترمي حجارة صغيرة على جبل. ما يميز محمد الفاتح هنا هو البراغماتية الخالصة. لم يهتم بجنسية المهندس أو ديانته، شرقية أو غربية. كان يهتم فقط بفعالية التكنولوجيا.
النتيجة هي الأهم. بالضبط، ورغم عيوب المدفع وانفجاره، مجرد وجوده كان ثورة عسكرية. تخيل قذيفة بوزن 600 كيلوغرام تضرب الأسوار. هذا أنهى حقبة الأسوار العالية في العصور الوسطى تماماً. استمر القصف العثماني المكثف أياماً طويلة دون توقف. وإلى جانب المدافع هناك تكتيك مبتكر آخر، تكتيك فاغنبرغ. عربات فاغنينبرغ. نعم، دروع وعربات دفاعية لحماية المدفعيات وقوات المشاة. هذا تكتيك متقدم سمح لهم بالاقتراب من الأسوار بأمان ومواصلة القصف. التنظيم كان مذهلاً، وفي 28 من مايو أجرى السلطان جولة تفتيشية أخيرة استعداداً للهجوم النهائي. الهجوم الذي كان مصمماً على 3 موجات متتالية لا ترحم. موجات لإرهاق المدافعين، أليس كذلك؟ نعم، الموجة الأولى كانت من المتطوعين، ثم الموجة الثانية من القوات النظامية الأناضولية، وأخيراً الضربة القاضية. الإنشارية. قوات الإنشارية النخبوية انطلقت بتشكيلات منظمة وتحت قصف مدفعي مستمر. هؤلاء جنود مدربون منذ الصغر وللاؤهم للسلطان مطلق. ونجحوا بالفعل. نجح الإنشاريون في اختراق الدفاعات المنهكة وبدأ تسلق الأسوار، لتسقط المدينة أخيراً في 29 من مايو عام 1453. وبهذا السقوط انتهت الإمبراطورية البيزنطية ككيان سياسي وقانوني للأبد. لحظة تاريخية فاصلة. لكن ما حدث بعد السقوط، أو ما تسميه المصادر المعمار الفكرية للنظام العالمي الجديد، هو ما يثير الإعجاب حقاً. تفضل، ماذا تقصد؟ محمد الفاتح دخل المدينة وتوجه مباشرة إلى كنيسة آيا صوفيا. حولها إلى مسجد، لكنه حافظ على هيكلها التاريخي والفني. لم يدمرها. لم يكن مجرد غاز همجي، لقد كان مؤسساً لنظام تعددي، وهذا يعني يشبه عملية استحواذ لشركة كبرى في عصرنا الحالي، كأنها corporate takeover. واو، تشبيه غريب، بس اشرح لي أكثر. يعني تخيل مديراً جديداً يستحوذ على شركة منافسة. المدير الذكي لا يقوم بطرد الموظفين القدامى أصحاب الخبرة. صحيح، سيخسر الشركة. بالضبط، بل يدمجهم ويمنحهم صلاحيات أوسع لضمان استمرار عمل الشركة وازدهارها لتكون الأقوى في السوق. الفاتح فعل الشيء نفسه مع سكان القسطنطينية. تشبيه في محله تماماً. الفاتح كان يرى نفسه وريثاً للإمبراطورية الرومانية وليس مدمراً لها، لذلك وضع نظاماً عبقرياً عرف بنظام الملل. نظام الملل، نعم. هذا النظام منح الطوائف الدينية المختلفة مثل الأرثوذكس والأرمن واليهود استقلالية إدارية وقانونية ودينية لتدبير شؤونهم الخاصة. وحتى أنه جلب البطريركية الأرثوذكسية تحت حمايته. نعم، وعين غيناديوس كولاريوس بطريركاً لضمان استقرار السكان الأرثوذكس. اعتبر تنوعهم مصدراً لثروة العاصمة. التعددية القانونية التي طبقها كانت سابقة لعصرها بكثير. نحن نتحدث عن أوروبا التي كانت تحرق المخالفين في محاكم التفتيش، بينما عاصمته أصبحت ملاذاً لكل مضطهد، كما أصدر قانون ناما. ما هو قانون ناما؟ هو أول نص قانوني مدون ينظم شؤون الدولة الجنائية والمالية والإدارية بدقة. الفاتح كان مؤمناً بأن العدل أساس الملك، وأن دين الدولة هو العدل. الشرعية تأتي من الحكم المنصف لا من القوة المجردة. هذا يفسر النهضة التي حدثت. لقد دعا كبار العلماء والفنانين من الشرق والغرب، مثل الرسام الإيطالي جنتيلي بيليني. الذي رسم البورتريه الشهير له. نعم، بورتريه يعكس شخصية حاكم يجمع بين هيبة السلطان وتأمل الفيلسوف. وحول القسطنطينية التي كانت في حالة تدهور ديموغرافي واقتصادي إلى مركز حضاري عالمي مزدهر تضاعف حجمها 3 مرات، وبنى مجمع الفاتح الذي ضم مدارس ومستشفيات ومكتبة عملاقة. إنجاز حضاري يوازي الإنجاز العسكري إن لم يكن يتفوق عليه. إذن لنلخص ما تعلمناه اليوم. المعارك لا تحسم فقط بحجم الجيوش أو القوة الغاشمة، بل بالمرونة الذهنية، التعليم الشامل، والقدرة على إعادة ابتكار قواعد اللعبة بالكامل. بالضبط.
نقل السفن على اليابسة وتبني تكنولوجيا كان نتيجة عقل تدرب على رفض المستحيل. ولنختم هذه الرحلة، هناك فكرة مثيرة جدا للتأمل تذكرها المصادر. ما هي؟ وصية محمد الفاتح لابنه بيزيد الثاني. في فراش الموت، الفاتح، هذا القائد العسكري المرعب، لم يوصي ابنه بالسيوف والدماء وكثرة الجيوش. غريب. بماذا أوصاه إذن؟ أوصاه بالعدل، بتقريب العلماء وحمايتهم، بناء الدولة على العلم، وحذره بشدة من إهدار أموال الدولة في الترف واللهو. واو، وصية فيلسوف وحاكم محنك وليس مجرد جنرال حربي. وهذا يتركنا مع تساؤل عميق جدا نود أن نتركه لمستمعينا للتأمل فيه. تفضل. هل كان الانتصار الحقيقي لمحمد الفاتح هو هدم أسوار القسطنطينية الحجرية؟ أم أن انتصاره الأعظم الخالد فعلا كان هدم أسوار العصور الوسطى المظلمة في العقول، ليفتح بمدافعه وسفنه البرية العجيبة وعدالته أبواب العصر الحديث وعصر النهضة على مصراعيه؟ سؤال يستحق التفكير طويلا. شكرا لمرافقتنا في هذا النقاش الممتع والعميق اليوم. ابحثوا أكثر في هذه الحقبة، فالأسرار لا تزال كثيرة. إلى اللقاء في رحلة قادمة.